يا صباح الخير. النهارده 11 من شهر ديسمبر، يعني فاضل على السنه 20 يوم بس، وانا لسه صاحي من النوم حرفيا قايمه من السرير على هنا. شايفين اكيد باين على وشي وشكلي. المهم النهارده انا قررت ان انا هعمل فلوج طويل وهحاول اشحن طاقتي، بس علشان انا امبارح فضلت اشتغل 10 ساعات متواصله يا جماعه، 10 ساعات متواصله، فاهمين؟ وبعد ال10 ساعات دول لدرجه ان انا نسيت اكل، نسيت اشرب، نسيت اعمل اي حاجه في اليوم غير ان انا بس اركز في الشغل لمده 10 ساعات متواصله. وبعد كده الشغل باظ مني وانا مش هينفع اصلحه للاسف. فطبعا عيطت وانهارت بس اتس اوكي، يعني الحمد لله، اشكر ربنا. يوم جديد وفرصه جديده اتعلم من غلطات امبارح. واروح دلوقتي هاخد شاور وسكين كير واعمل ايه كمان، وافطر، اعمل فطار لنفسي، وبعد كده هشوف اعمل ايه علشان ابقى كويسه. فلو انت محبط زي كده، مش عارفه شعري ايه ده، انا مش بصرحه يا جماعه عشان هو كيرلي وكده، اوكي مش مشكله. فلو انت محبط كده زيي وما عندكش طاقه او ما عندكيش طاقه اصلا تعملي اي حاجه، فممكن الفلوج ده يشجعك. يعني انا هحاول اشجع نفسي وانتوا كمان تشجعوا معايا علشان تمام. هشوفكم كمان شويه. يا صباح الخير للمرة التانية بعد ما الإنسان خد شاور وفاق كده وبقى إنسان جديد. طلعت على سطح بيتنا علشان هاخد وقت كده مع نفسي. أنا لما بيكون مش عندي طاقة، يعني بحاول أهرب كده شوية من كل الدوشة أو الناس اللي حواليا أو أيا كان يعني، وأقعد مع نفسي كده حبة، نعمل بقى سكيب لصوت الوزة دي بتاعتنا بس. وعملت فطار لنفسي وعملت الكوفي بتاعي وجبت كتابي علشان اقرا شويه واقعد مع ربنا، وبعد كده جبت الواني علشان ارسم، عشان دي حاجه بتطلعني كده من المود اللي مش بيبقى لطيف يعني. فلو انت محبط مثلا، او لو انت محبطه وفي مود مش في لطيف، حاولي دوري كده على الحاجات اللي بتبسطك حتى لو بسيطه، زي انك خلاص يا حبيبتي، خلاص بتكلم انتي اوكي. مثلا حاجات تبقى تغير في مودك، مثلا تقعد مع ربنا شويه، تعمل اكل لنفسك، تخرج. احيانا كنت بحب اعمل كوكيز او كيك مثلا، يعني هو تقريبا انا بحب المطبخ، يعني دي حاجه بتخليني افضل يعني. وبس هنشوف بقى اليوم هنعمل ايه، واكيد هروح اشتغل. نو بيت واكيد هشتغل، يعني مش معنى انا فضلت 10 ساعات وما اشتغلتش، لا اكيد هشتغل. يعني اقعد مع نفسي هنا شويه وافطر، وبعدين كده هشتغل تاني. اشوفكم كمان شويه. هلو جايز، حان الان وقت الرسم. النوت بوك دي انا اللي عاملاها لنفسي، بص انا اللي عاملاها، انا شطوره قوي، بعرف اعمل الحاجات دي، مش رسمه فيها غير رسمه واحده. طيب في نوع كده من الفن اسمه اللي هو الارت ثيرابي، اللي هو يا حبيبتي طب اتكلم. اوكي، اسمه الارت ثيرابي، او اللي هو العلاج بالفن. ده نوع من انواع الرسم، بيخرج الطاقة السلبية او بيساعد انك تهدى، يعني طريقة علاج بس بتبقى بالرسم يعني. فانا قررت اعملها واخدكم معايا. كل اللي انت محتاجه نوت بوك كده او اي ورق عندك، وشوية الوان مية، مش عارفة ايه دي، شوية الوان وفرشة وكمان قلم، ويلا بينا نبدأ مع بعض. هتعمل ايه يا بيبو؟
حطها فين؟ هنا. وبعدين هلا. بينادوا على بعض. بعد ما كتبنا بقى المشاعر السلبية اللي احنا حاسين بيها، هنعمل ايه بقى؟ يلا نشوف الستيب اللي بعد كده. بعد ما غطيت كل الكلمات اللي انا كتبتها ما كانتش الطف حاجه يعني، هحاول اوصل كل الاشكال دي ببعض بحيث ان انا اطلع منها شكل. تعالوا نشوف مع بعض نعملها ازاي. خلصت اللوحه المشخبطه بتاعتي، دي بتتباع بملايين صح يا هبي؟ انا وصاحبي. انت مين؟ هابي. انت هبي مين؟ وريهم الرسمة بتاعتي ولا بتاعتك؟ بتاعتي. بتاعتي اهو، دي رسمتي يا جماعه، امسكها طيب. اها. بصوا. بصوا يا صحابي. قول لهم اهلا. اهلا. عاملين ايه؟ عاملين ايه؟ انتوا كويسين؟ تعرفوا ترسموا الرسمات دي؟ هم شاطرين وبيعرفوا. مش انتوا شاطرين يا صحابي؟ هم اصحابك انت ولا انا؟ دول صحابي انا. لا. احنا شبه بعض صح؟ هتشوفوا مليون ألف لايك. كده اكون اخدت 4 ساعات ونص تقريبا من يومي، شحنت فيهم طاقتي وحاسه ان انا افضل. هنزل، مش عارفه شعري مالك كده، مش مشكله. هنزل دلوقتي اتغدى وابدا شغل، وبعديها المفروض ان انا اصور فيديو وبعديها اتغدى واعمل الشغل اللي ورايا. ومفروض هقرا 50 صفحه من كتاب واخد حبه في الكورس اللي انا كنت باخده بتاع الانجليش، واحضر للفيجن بورد بتاع سنة 2025 اللي هي لوحة الأهداف. يعني هعملها معاكم في فيديو وحديها كبير زي كده، وتقريبا كده هيبقى يوم الخميس. وبس كده، وهي قد وصلنا إلى الفقرة اللذيذة بالنسبة لي، هي الأكل طبعا. يلا بقى نتغدى وبعد كده نشوف هنعمل ايه. تعالوا كلوا معايا يا جماعة. الكروشيه ده طلع أرخم حاجة بعد الرياضة. قد وصلت إلى الشنطة.